لابسين زوين، كنقول انا كي كنبان بحال الشارفه. انا نقول لكم واحد الحاجة قليل اللي غيقولها لكم. توكلنا على الله ولا حول ولا قوة الا بالله. اهلا وسهلا، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم انا كنت عندي page انستغرام، انا نوري لكم هنايا تشوفوها، وقالوا لي عاودي لنا القصة ديالك ولكن تكون بمختصر. اليوم غنجيكم القصة ديالي مع الحجاب. يا بسم الله، توكلنا على الله، بسم الله. المهم اول حاجة، انا واحد النهار كنت هكا في الخدمة، ماشي هذيك خدمة اخرى، وكان قلبي مزير، عرفتي هكا قلبي مزير هكا، كيضرب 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 هكا، مكتئبه، عرفتي واحد الضغط في قلبي كيضرب كيضرب كيضرب، وانا ما عرفتش علاش قلبي تيضرب في هذاك النهار. حتى من فاش قلبي تيضرب وكنت مزيره ومغبونه، واخا ما طاري والو، ما كاين حتى شي حاجة اللي غادي تغبني وغتزيرني، ما كاينش. كنت كنصلي، يعني ماشي صلاة، انا من الصراحة ماشي من كنت صغيرة، باش ما نكذبش عليكم نقول لكم انا زعما كنت كنصلي، mais من 2019 يمكن وانا كنصلي، ما عمرني قطعتها، الحمد لله الحمد لله والشكر لله. من غير ديك الايام اللي normal هما اللي تنقطعوا فيهم الصلاة. واحد النهار كان جا واحد ال client، صافي صايبت ليه داك الشيء اللي بغا وصافي ومشى. في هذيك اللحظة انا هكا في راسي هضرت لراسي، ماشي هكا دماغي يهضر، قلت حتى شي واحد ما يستاهل يشوفني، زعما يشوف التفاصيل الجسم ديالي، وتا واحد ما يستاهل يشم الريحة ديالي، تا واحد. في هذيك اللحظة قلبي ما بقاش كيضرب، ما بقاش داك الضغط ما بقاش. في هذيك اللحظة قلت نهيله، واخا كنت دايرة حجاب ولكن هذاك ماشي حجاب، هذاك نسميه شال، حيت كان واخا كنت لابسه جلابه وكنت لابسه حجاب، المهم هذاك الشال يعني نص العنقي باين، التفاصيل جسمي كلها باينة، يعني راه حاجة normal. هذاك ما كيتسماش حجاب، هذاك ما نسميوش حجاب. والله يهدي، الله يهديهم، انا ما نحكم على حتى شي واحد ان شاء الله. راه انا كنت بحالكم، حتى انا زعما الحمد لله من هداني الله، حتى انا تعريت، انا لبست الشورطات، انا طلقت شعري، حتى انا بزاف درنا، ولكن الحمد لله الحمد لله دائما تنحمد الله وشكره انني من الناس المحظوظين اللي ربي هداهم، الحمد لله والله. ولكن في هذيك اللحظة مشيت ساليت الخدمة، سديت، قلت لماما يلا معايا فين مشينا. حنا بنات تماره كنمشيو للشارع، بقيت كنقلب ما لقيتش هذوك اللي تيبيعوا حجاب الشرع، قليله ما عندناش في تماره، قليله، ولا انا ما قلبتش مزيان كنظن. مشيت قلبت واحد الدري الله يسهل عليه، كان حل محل وكاين كيبيع واحد البنية تبارك الله السلام بينا، راه هي متابعني في انستغرام. بغيت نقول لك راه انت كنتي من الاسباب، واحد من الاسباب من غير الله سبحانه وتعالى بانني باش ندير الحجاب الشرعي. شكرا لك بزاف، شكرا لك، كنشكرك من قلبي، من القلب ديالي الخالص. كنتي من الاسباب اللي انا باش درت الحجاب. كانت بنيه تبارك الله صغيرة، يلاه عندها 18 عام، وكانت لابسه حجاب شرعي، وعرفتي حباتني في الحجاب اكثر. واخا راه الهداية ديال الله هي اول حاجة، الحمد لله والشكر لله. وغنوريكم التصويره، كانت هذه اول مرة كنت لبست الحجاب الشرعي. ما يمكنش البنات، ما يمكنش على راحة، راه خنعيه ما نوصف لكم، واحد السعادة واحد الراحة في الليل، الغد الليلة ديال الغد الاخر اللي غنمشي بالحجاب الشرعي، راه واحد السعادة اللي كنت حاسه بها، راه ما يمكنش البنات. واحد المحجبات بالاخص اللي لابسين الحجاب الشرعي، قولوا لي الاحساس ديالكم كاول ليلة والغد الاخر كنتو غاديين بالحجاب الشرعي، شنو الاحساس ديالكم؟ شنو الاحساس ديالكم؟ please شاركوا معنا في التعاليق، شاركوا معنا. حتى واحد الاحساس لا يوصف، بانو جسمك ما كيبانش، والريحه صافي. من تماك ما بقيتش كنتعطر. كان بغيت نتعطر كنتعطر في الدار، mais كنبغي نعس كندير une brume كنرشها وصافي. ما كنديرش دوك الروايح القاصحين، حيت واخا ترشي الريحة قاصحة في الليل تقدر تبقى حتى الصباح. I know انا نجيكم شويه، ولكن من الاحسن نديرو des brumes، من الاحسن des brumes هكا رشيهم باش دغيا ما يمكنش غيبقاو الليل كامل، باش الغد الاخر ما تبقاش هذيك الريحة عاطيه. المهم ما خصش الريحة تكون فواحه، ولكن déodorant ما تكونش فيها الريحه. يعني هادي انا كتجيني déodorant ما فيهاش الريحه. خرجت لكم ولكن راه واخا لبست الحجاب الشرعي وكنت كنصلي، ما كان الحجاب ديالي ناقص. ماشي الحجاب ديالي، الهداية ديالي كانت ناقصه. علاش؟ كنت كندير موسيقى، واخا كنت تلبس الحجاب الشرعي وكنت كندير ستوريات وكندير فيهم الموسيقى. والبنات مني قلبت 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 مزيان، قلبت مزيان وشفت شحال ديال الذنوب نقدر ناخد على ود موسيقى وحده، على ود story وحده، story وحده نقدر شحال من درب ناخد منها، شحال من ذنب. يعني اذا شافوا غير 100 واحد خديت ذنب ديال 100 واحد. بنات قلبوا على الموسيقى. من الاحسن نستعملوا اناشيد ونستعملوا، كاينين اغاني ولكن كيكونوا vocal only، يعني كيكونوا غير ما فيهمش غير الكلمات، يعني ما كيكونش فيهم الموسيقى. الكلمات ماشي حرام. وقتاش كيكونوا حرام؟ ملي تكونوا داخلين في شي كلمات غير لائقة. ملي تكونوا غير لائقة راه تما كتكون اغنية والموسيقى كلهم حرام. غنجيكم هضرتي في الشكل ولكن راه بصح البنات، راك علاش غناخد story واحد ناخد فيها 100 ذنب، 200 ذنب، 3000 ذنب، 10000 ذنب على ود موسيقى؟ لا البنات لا، حاولوا. انا ماشي كاملة باش نقول لكم لا انا كاملة لا انا ماشي كاملة، ولكن نحاولوا البنات نجاهدوا نفسنا. ونقول لكم واحد الحاجة، الحجاب راه ما غيمنعك من حتى شي حاجة، راه غير كيسترك وكيحفظك وتيحميك. Trust me، تيقوا فيا، راه كيحميكم، راه كاين. ومن شر ما خلق، ومن شر ما خلق. راه الله سبحانه وتعالى كاين انسان خايب، راه غتسمعوا غير فهاد، راه غتسمعوا هذيك الدري مسكين الله يرحمه في هذا النهار، ومراته تبارك الله غزاله ومنيه ديالو، بقى فيا الله يرحمه، الله يرحمه في هذا النهار يا ربي. ولينا كنشوفوا العجب البنات، ولينا كنشوفوا العجب. الانسان ولا عرفتي علاش ولاو تيطراو هاد المشي؟ مبعدين من الله. ودائما شوفوا البنات ثقوا فيا، دائما منين نخرجوا دائما الدعاء، الاذكار الصباح البنات ما يخطوكمش، اذكار المساء دائما. خدي غا application، كاين واحد l'application سميتها اذكار الزوينة البنات، كدير فيها اذكار الصباح واذكار المساء الزوينة. وباش ربي يحفظنا، راه ربي قال لنا خصنا نقولوا اذكار الصباح واذكار المساء، شي حاجة اللي اساسية لاي مسلم. ودائما قبل ما نخرجوا بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة الا بالله، 3 المرات بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة الا بالله، بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة. دقيقة ما كامناش، دقيقة ثواني، 3 المرات بسم الله صافي ونمشيو. ربي تيحفظنا. راه ولاو ذئاب بشرية. ماشي انا كاينين اناث اللي خايبين وكاينين رجال اللي خايبين. انا ماشي كنقول زعما راني مراة يعني راه لا، هو من شر ما خلق. يعني كما انا قلبي بيض، انا ما نقدرش نادي شي واحد، ما نقدرش نعاير، ما نقدرش نسب، حتى من dislike ما نقدرش نديرها. ما عجبتنيش الحاجة ندير لها skip ولا ندير غير مهتمة. نيشان صافي، ما عجبتنيش غير مهتمة وصافي. ولكن ما نسبش، ما نقص من حتى شي واحد. واسمو سمحوا لي راني بعض المرات كنتلف. قل خيرا او اصمت. انا دابا عندي 30 عام، ما عمرني ما قلت لشي واحد شي كلمة خايبة، ما عمرني. وانا ماشي غنقول لكم كاملة، ضروري تنغلطوا، ضروري بعض المرات كن حتى من الدين زعما ما كايناش شي كلمة اللي توصف، ما عرفتش شنو نقول لكم الكلمة بالضبط. راه بعض المرات حتى الدين ديالنا ما عرفتش شنو غادي نقول، خفت على نعورها. سمعني ما عرفتش شنو نقول، حتى كلمة ما تقدرش توصف ليا اللي شنو انا بغيت نقول. نتمنى تكونوا فهمتوني وشنو بغيت نقول، نتمنى تكونوا فهمتوني، نتمنى. والله واحد الراحة دابا، انا مرتاحة. علاش؟ واخا بعض المرات حتى الشيطان تيوسوس لينا. دابا حنا كنصليو بعض المرات كيجينا واحد التساؤل، واش هاد الصلاة ربي غيقبلها؟ ولكن فهمتي كتدخل لينا الشيطان واحد الوساوس، زعما واخا كنصليو نقدروا نمشيو لجهنم. ولكن انا تايقه في الله، تايقه في الله بانه ربي ما غيخيبناش. كاينين مفاتن الحمد لله، انا ما درت الحجاب حتى كنت مقتنعة به، واخا دابا كنشوف بنات تبارك الله وصل عمبي تبارك الرحمن، المهم لابسين طالقين شعرهم، لابسين زوين، كنقول انا كي كنبان بحال الشارفه، ولكن راه لا، هذاك الشيء راه غير الشيطان اللي تيديروا لينا، راه غير الشيطان اللي تيدير لينا هذاك الشيء باش حنا نحيدوا هذا الحجاب. الصلاة تنقولوا لا وقيلا ما مقبولاش، تكون مقبولة ما مقبولاش، المهم انا نصلي في سبيل الله. كيجيونا واحد التساؤلات بزاف البنات. انا نقول لكم واحد الحاجة قليل اللي غيقولها لكم في الحجاب، في الفترة اللي من الاول مني غتلبسي اول مرة واحد، المهم انا نقدر نقول لكم تقدر شهر، شهرين، 3 شهور، 4 شهور، غيولي قلبكم مضغوط، غيولي قلبكم مضغوط. ثقوا فيا غادي قلبكم غادي يولي مزير، غتوليو تخافوا، كيوليو عندكم وساويس بزاف. يقدر انا يجيني وسواس وبنت اخرى غيجي وسواس اخر، غيبدا تشوفي راسك خايبة، غيولي تباني في المراية غتباني خايبة. ولكن دابا في راسك، انا دابا كنشوف راسي اميره، والله اميره اميره والله. عرفتي كنقول انا فرحانة فرحانة، ما بقاش شي واحد يشوف فيا باش يشوفها خايبة. فرحانة فرحانة، واحد السعادة اللي انا نعيم ما نوصفها لكم. المحجبات هما اللي غيحسوا بها، واحد الفرحة واحد السعادة، راه واخا نعيم ما نوصفها لكم. وانا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا ربي الله يقدرني على فعل الخير. البنات نحببهم في الحجاب ونكون سبب في البنات يديروا الحجاب يا ربي، غيكون شرف ليا. نتمنى كاع البنات يديروا الحجاب، نتمنى من كل قلبي البنات يديروا الحجاب، كنتمنى والله والله البنات حتى الحلم ديالي، حيت كنشوف تبارك الله بنات ايات من الجمال، ايات تبارك الله. المغربيات ما شاء الله، ماشي المغربيات كاع جميع الدول ما شاء الله، ما يستاهلوش يشوفهم شي واحد ويدير فيهم هذيك الشوفه الناقصة ويبدا يطلع فيك ويهبط. والله والله البنات راه الحجاب راه تيحميك، راه واحد الحماية ما نوصفهاش لكم. عرفتي انا دابا كنحس براسي بحال محمية من الله سبحانه وتعالى. وهذه هي القصة ديالي، واخا كثرت عليكم الهضرة. Désolée الا كثرت عليكم الهضره، ولا بغيتو عجباتكم الهضرة ديالي قولوا لي، ماشي مشكل، ماشي مشكل انا وايله. وديا follow الانستغرام ديالي، ها هو اللي تبارك الله البنات، وكندير تنسيقات ديال الحجاب الشرعي. نتمنى يعجبوكم وينال استحسانكم يا ربي، وقدرني على فعل الخير. دمتم في رعاية الله، bye bye.